صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ديسيدي ندير معاكم فيديو ملي نوض الصباح حتى لليل. كي نوض الصباح بيان سور نشرب بدوه تاع ليستوما اجا، ومن بعد ندير تيزانه هكا سخونه مليحه بزاف ليستوما، مليحه تعطيكم الهدوء للجسم وتكالميكم وتنحيكم الضغوطات، سورتو تيزانه النعناع تكالميك. وبيان سور ناخذ عدد فردي تاع التمر. الا خديتو عدد زوجي ماشي مليح، علاش؟ يكون نسبه السكر يعني ماشي متساويه في الجسم. نشوفوا سبحان الله ربي سبحانه عباه يهدر غير بالسبعه بثلاثه، يحب بزاف الاعداد الفرديه. توجور خذوا عدد فردي باش يكون نسبه السكر في الجسم متوازيه. وماما من جهه المليكات واش كديري؟ راني صباح الخير عليكم يا البنات. كنت حندير لوبيا من بعد ورده جاها على بالكوكس، قالت لي ماما ديري لنا بالكوكس، قلت لها اوكي. لوبيا شمختها بصح دوك نقطعها ونديرها في لاكلاص ونطيب لها بالكوكس. شحنت عليه. وانا علاش شحنت عليه؟ كي شفت هديه شراتها البارح قلت لها ماما بالكوكس هنا كيفاش يجي. الله الله معقل بالخضره يا دلالي. والله كنا حابين نهضروا في واحد الموضوع تاع الطلاق. كنت حابه ماما تحكي والشغل مانيش نتلاقاها بزاف. نخرج انايا الصباح نعاود نولي ما تلاقيناش ما حقت وحشتك. كانوا عندك بزاف حاجات في الطبيب تروحي. معليش نهضروا فيه. كما مثلا نقولها للمراه جامي تيأس، جامي تيأس. والراجل ماشي كلش، ماشي هو الدنيا ابدا. الراجل هو الدنيا. هي من غير باباك ويماك الناس كدابه. شوفي المراه كي ما تنجحش في حياتها، زعما مثلا يكتب لها ربي طلاق، لا اله الا الله محمد رسول الله. بزاف في هذه الدنيا الدواء تاعهم هو الطلاق. اسمعي غلقت الباب على الدومي. يا البنات نكمل باسكو وليد بنتي ما خلانيش نهضر. قلت لك المراه كي تطلق كتب لها ربي من فوق 7 سماوات. تطلق هي حاجه خير ليها. كاين خطرات المراه تتعب، ضغوطات الصبر له حدود. المراه تصبر من بعد يجي نهار وين تترتق تقول له وحدها طلق خير. وصرات لي ما انا هكا طلقت مع بابا وانا كنت في عمري 6 سنين، يعني نعرف واش معناتها الطلاق مليح وما نحبوش لحتى مرة. بصح كي يكون المكتوب كاتب لها ربي ترضى وتنوض وتحزم على روحها. الا كانت عندها ميتي تنوض تخدم وتضرب كما نقولوا الهموم والمشاكل كاع في البحر ما على بالهاش كاع بيهم، وتخلي الناس تهدر مور ظهرها. وخليها خاطش المراه نتلقى دائما عندها تيكي، ومنين تمشي تروح ترمي الزبل يقول لك رحت عند واحد. وهذه قالتها لي ماني الله يرحمها والله. ومن بعد تنوض تخدم. الا كانت عندها لا كوتور تخيط، ولا عندها البغودغي دير واش طيب تبيع المحاجب، تنوض على ما تريحش برك قاعده. ماشي تبكي وتقعد حازنه على عمرها وتغلق البيبان على عمرها. جامي الراجل كان هو كلش، الاب هو كلش والام هي كلش. بصح الراجل ما عندها حاجه خلاص. الا كانوا عندها وليداتها تقشط على درعتيها، تعري على درعتيها وتخدم. وكما نقولوا حنايا هاد الدنيا ماشي راجل لا في تاعها ماشي راجل. وتستعد لعمرها، ما تبكيش ما تقنطش ما تدخلش في الاكتئاب. هذاك الاكتئاب حيديها الديبرسيون. بعد هذيك واش تخسر غير صحتها، فوالا تخسر غير عمرها. صافي انا نعرف له هذه الطلاق ما عاشتو. صافي كما نقولوا كتب لها ربي سبحانه عز وجل الفرق مع بابا. صح انا عشت معاها سبحان الله صعيب، ومامتو خرجنا منه انا وياها. انا كأب تفارق معي ما صافي نحس خرجنا منه. ما قعدناش غير نخمو طلاق هدايا شغل كما نقولوا كلينا وشربنا خلاص عليه ماشي نهايه العالم. والدراري في هذه الحاله لازم لهم كما نقولوا حاجه يتهلاو في ولادهم بزاف. باسكو الطلاق على بالكم يؤدي للاطفال اللي يخلصوا. الاطفال هما اللي يخلصوا غالي. الشيطان وقتاش يصيب رايو كي المراه وراجلها يطلقوا ويلعب هذوك الدراري كيما يحب في العقل تاعهم. خرجوا مجرمين يخرجهم كيما نقولوا. انا والله غير كي طلقت ما كان في عمري 5 سنين ونص. قعدت مع بريفيريت نقعد مع بابا. علاش كان يغيدني نقعد معاه. وما نطوب الاثنين نطلع عندي ما نشوفها. كانت تسكن في بوزريعه نطلع نشوفها الاثنين ندوش عندها باسكو عندهم هما التاويل في دار ماني. كنت ندوش عندها ونقعد عندها من الصباح للعشيه ونقعد عند بابا. صافي انا الوحيده عند بابا ويما. صافي بريفيري نديهم في زوج. كنت ما نقولش يما نديها ونخلي بابا، لا ندي بابا وندي يما في هذه الدنيا. بروفيتي قد ما قدرت.
والمطلقه كامل هي دواء. ايماجيني راجلها يكون اغريسيف، يضرب الصباح يضرب العشيه بزاف، ولا ما تقدرش تصبر، والصبر له حدود. تجيبها في صحتها. نقول لها يا اختي العزيزه، لكن عندك قرايه، زيدي كملي قرايه، زيدي ديري حاجه، لهي روحك شغلي روحك، ما تخليش الفيد. وان شاء الله يا ربي العزيز كل مرأة مطلقة عندها مصيرها ان شاء الله للخير للجنة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. وحاجه المليحه هي حسن اختيار الزوج قبل ما تزوجي به. شوفي يشرب يدروغي، هادو ما راجل يشرب يدروغي باينه واحد زائد واحد يساوي اثنين، باينه تزوجي به حاد طلقي تقعدي تتحملي شراب كي يكون مونكي يروح يشري زيت لون باش يروح يشري، انا تقعدي تتحملي فيه. لا كيما انا غير كيما تلاقيت مع واحد الطفله صغيره شويبه عندها واقيله 25 قالت لي مرضني راجلي هبني ما عندهاش عام زواج، قالت لي كي درت ديبرسيون جابني لي يما قالها بنتك مهبوله زوجتوني وحده مهبوله، قالت له يما انت اللي هبلتها مسكينه دارت ديبرسيون قويه بصح فاش عجبتني قالت لي دوك انا نبرا هي شفتها صافا برات صافا، قالت لي ما الايامات الاولانيين تكسر تقطع حوايجها، قالت لي توسوس من مشاكل، قالت لي كسرت له كامل الماعن في الدار، كسرت لنا ما عندنا مي، قالت لي على جال السبه تعرماني لدارنا وطلقني، قالت لي قلت نوقف على رجلي وراكي تشوفيني، تنحات لها هذيك الديبرسيون مازالها مع الدواء مي تشوفوها كي هي كي حنا انسان عادي، تجيبيها غير في مخك تلفيه بعد تولي داركم مريضه. شفتي فيه تاع شراب تاع مشاكل ما تتزوجيش به، ولا تزوجتي وبعد فقتي بلي هو تاع شراب يختي خطيك من جدو. صح لازم مع الاول تشوف يسقسوا على الراجل، يسقسوا مليح كيما انا عماتي تعرفوا قريب كامل مطلقات عماتي، نهار رحت اليوم اكتشفت حياتهم تعرفي وحده فارماسيانه، وحده وقفت الله يبارك دارت اوتو ايكول تعلم السياقه، ما رجعوش عند والديهم، قالت لي ما نرجعوش، قالت لي حنا نبنوا زعما براكه وشويه حتى يشرو بارتمان حياتهم على رجليهم. انا حلت قلت ما شاء الله واش هذا الكوراج اللي عندهم، قالت لي نولوا على دارنا، ما نولوش لدارنا، ما ولينا لدارنا شويه طوبه حتى نديروا الدار وحدنا. فوالا هكا والله هكا. شو ربي يجيب الخير ان شاء الله يا ربي. انا ولا يخوفني الزواج ما نكذبش عليكم، مانيش مزوجه بصح راني ندمان على الزواج قسما بالله نسمع بزاف، نشوف بزاف حكايات، نشوف باللي راجل اللي يكون يجي بالك. قالت لي هذه المراه اللي طلقها وهبلها، قالت لي تشوفي كي كان يجي يخطب كيفاش كان يرطب يماها، قالت لي غير تقول اي راسي يجيب راح يشيل هاد الدواء دوكا كي هبلتها طيشها، ايماجين ما عندهاش يماها وين تروح. انا واحد قاعد صحيح هو يكون مرض قسما بالله غتوقف معاه. حنا نسان نوقفوا مع الراجل، وقليل هذاك الراجل يوقف مع مرته كي تمرض شابو يعطيه الصحه، مي قليل ما نكذبش عليكم، قليل معجزه هذه هي. فوالا ما نقطعوهمش بالمشاكل. ان شاء الله يكون الموضوع هذايا اللي يخص المطلقات بالك باش هما يحسوا انت كايها انسان انت ما تحسيش روحك ناقصه ولا معيشه بالراجل ولا بلا راجل، سي لا ميم شوزا، تحسيش روحك هي احسن انا نقولها لك احسن والله. قولوا لنا على الموضوع ولا مليح. فوالا ولا حبيتوا موضوع واحد اخر قولوا لي في كومونتير تحكي لكم ماما. فوالا هذه هي. واليوم انا حنكمل معكم لا جورني كامل كيف باذن الله. نحبكم بزاف، تهلاو بزاف، فروحتيكم، ديروا بيان في بالكم بلي حاجه في الدنيا ما تستاهل البكاء، وحتى حتى حاجه ما تستاهل تزعفي روحك ولا تبكي. هذه هي ما تستاهلش. فرحي روحك من العدم، شتي تنوضي مقنوطه، قراي القران، زيدي شويه نوضي ماكيي، خزري روحك في المرايه، قولي اليوم انا حنجوز النهار فور مالغريك على بالك بليك حتريحي في الدار مع الماء عند حلاله، قولي حنجوز النهار فور والشباب وتكلي على ربي يساعدك الغناء، ديري غناء الشطحي يساعدك الخرجه خرجي وولي للدار واش يساعدك ديره لا مارش مليحه بزاف. شوفوا روماركي تكون مقنوطه انا نفوت نخرج للحانوت نشري نعاود نولي بعقليه واحده اخرى. بروفيتي اختي لو كان تحت الطاقه هنا هبطي وطلعي تشوفي كيفاش ترتاحي نفسانيا، بدلي الجو، ما تقعديش راقده مغطيه روحك، نوضي نفدي الاخبار، خرجي لتحت يا سيدي اضحكي مع الناس وطلعي. هذا ما كان صح. وين نتلاقاو من بعد. بون اللي فيني حابه نشارك معكم مكياجي اليومي اللي نديرو بريسك تو لي جور، ونشاركو معكم باسكو علاش حاجه سهله وخفيفه، وسورتو اللي عندها البشره تاعها سمراء. تما لو كان تبعي لا فيديو تاعي بيان حيخرج المكياج تاعك كيما تاعي السواسوه
اون بليس كي يشوفوك برا ما يقولوش هذه مطلسه مكياج، يقول لك راكي سامبل وشابه. الحاجه الاولانيه انا ندير الريحه باش كي نكون نشم الريحه شابه تعطيني هذيك لونفي تاع المكياج هذاك الشبع. بيان سور نحط قدامي اغنيه تاع شيرين في الزمن دا الكذابين يتمكنوا كيترو، هاني نسمعها بزاف. نحط الاغنيه اللي نحب نسمعها باش كي الماكي ما نديرش فوضى، ماكي الاز بهدوء، نغلق عليا البيت قبل ما يجوا الغوال والماكي الاز. وشنو تاني كي نوض صباح ربي نديسيدي اسكو رايحه ندير انتي سيرن ولا ما نديرش، باسكو انا كي نوض صباح ربي كل نهار ونهار ومن داك النوض لابو تاعي الله يبارك تلمع تبري صحيه ما عنديش لي سيرن، من داك النوض تقول كنت نضارب معاهم في المنام، كنت نضارب مع الجنون، كنت نحفر، كنت نبني الصور، كنت ندير ماسون النوض من هكا كيما يقول لك مي تابلعيا اوتوماتيكمون يخرجوا لي سيرن موف. واش ندير كوم انا بغينات كل ما نروح نشري انتي سيرن يكون بيض على لابو تاعي، ديكوفريت واحد الحل بسيط اللي هو فون دو تان نوت تاع ميمي، فون دو تان نيميرو 1 ماشي بيضه بزاف، ممكن نمسحها تحت عيني شغل تولي تبان كلير هكا شغل صح. انتي سيرن شباب من تحت نديرو تحت عيني وين لي سيرن ونديرو في البوبيير تاعي باش كي ندير لا بوبيير تاعي تجيني شابه بزاف. بعد نروح لحناكي ندير خط بالفار بيير مارون قوس للاعلى وتحته جيست تحته ندير انتي سيرن بيض خط ابيض، علاش باش يبين لي الحناك تاعي بارز للاعلى، سي يطلعوه للفوق ما تهبطوش لتحت. بعد ديريكتومون هذا هو المكياج تاعي اليوم يتمل كل يوم نديروه مولفاتو. نمشط حواجبي للفوقه ونطراسيهم بكريون مارون. المارون هذاك ما نحبش نديرو فرونسي كي تروحوا تشوفوا من عند الكوزميتيك خيره يكون شويه كلار باش ما تبانوش كلون مديسينين هكايا. وكم انا عندي ديفو في حواجبي حواجبي قصار عينيا مجبودين بصح حواجبي قصار لازم نطلعهم على حساب الجبده تاع عيني، نمشيها سوا ما خليهاش تبان بلي راهي مديسينيه، خليها تبان شغل الشعره. بيان سور كي يكون الماكياج يجيني الجوع لقيت نسرين اختي دارت اندومي رحت جبتو شميت الريحه رحت جبتو البنه شتو جست هاد طبسين نديرها لفمي تاع عنده عليا ادم وليت كنديه ضيف ولا يدير الجست هدايا وما يضحكوا عليها نقول لهم في قلبي يا ودي هذه طبيعتي الماكله اللي ناكلها نحس لها طبسيها. المهم نحكم هذا البانسو ونديرو فيه فارابيير مارون. المارون هو اللي والمنا احنا اللي بغينات البنات المارون نديرو في البوبيير تاعي ونتجبدو شغل باش تبان العين شويه مجبوده او ميم طون نجوز هكا بيدي باش نخفف له من لا كولور تاعو الفونسي نردو ان بتي بو هكا كلير. نفس المارون اللي نديرو في البوبيير تاعي نديرو من تحتها في عود ما ندير الكحل من تحتها ونصغر عيني وتولي تبان صغيوطه نو نكبرها بالمارون من تحت. وهذه النصيحه مدوها لي بزاف بنات كانوا يكومونتيو لي يقولوا لي ورده عينك شابين علاش تروحي تغميهم بالكحل من تحت، كنت نقول ما يعرفوش لا انا نعرف روحي فينالمون عندهم الحق. كي خطره كتبت لي وحده كومونتي قالت لي ورده انت شابه بصح معليش نكومونتي لك باللي نواغ من تحت ماهوش يجيك شباب سي ديري مارون يعطيها الصحه. على كل حال هذه الانتقادات البناءه نموت عليها وانا ندير عليكم زعما نحي كدا ديري كدا ندير ومن بعد نشوف الا رايكم الا رايي فينالمون صح وليت ندير المارون من تحت يجيني شباب. عندكم الحاجه اللي نديرها ما نخلعكمش لهنا في المرعب، الحاجه اللي نديرها هي نحكم كريون نوار فونسي نديرو كيما كتشوفوا نطلع عيني ونديرو من تحت تبين العين مفتوحه ومشروحه وبزاف شابه. بالنسبه للغسيل انا ما نعتمدش على غسيل واحد نمشط به شغل نحرك الشعرات الميتين الشعرات الطايحين الشعرات النعسانين الشعرات الهابطين نطلع به ونمشط به. والغسيل دوزيام اللي هو فوليوم يدير واقع 25000 اروع غسيل هذاك الكحل اللي شتوه بزاف هايل ويطلعهم غاف. وشنو ما بين الغسيل والغسيل خلوا الغسيل الاولاني تاعكم ينشف باش ديروا الدوزيام كيفاش ديروه تمشطوهم للفوق فهمتوا تمشطوهم للفوق باش يجيكم شغل تدبلا لكم الشعره تولي معمره مليح وكحله وما تجيش مطلصه بزاف وتطلع بالفور. بعد نروح نحكم البانس تاعي نحي به هذاك الابيض مع الماغون اللي درتهم شغل نخلطهم مع بعضهم شنو نطلع للفوق جامي تهبطوا لتحت تولوا تبانوا عجايز كبار وحناكم طايحين توجور لي جو تاعكم طلعوهم للفوق. ديروا فراجو كيما قلت لكم حنا البنات الخماره ديروا فراجو برونز نتوما البلوندات يا الشابات ديروا الغوز يبين لكم حناكم باللي عندكم صحه هكا راكم في صحه جيده. توجور نطلع للفوق بيان سور ندير لتحت باش تبان هذاك الفك. انا عندي فك تاعي تحتاني بس ماشي
ماشي بارز بصح نحب نبرزو بيان. هذا هو الدوزيام ميثود اللي قلت لكم عليها. كاين بعد ما نشفوا لي شفرتيه نحكم الغسيل الدوزيام وشوفوا كيفاش ندير. شوفوا نطلع هكا هي تحصل شويه بصح من بعد تطلع فور. ما تنساوش خياتي كاين بزاف بنات نشوف عينيهم شابين وشفرتيهم تحت طوال بصح ما يديرولهمش غسيل. علاش تنساي شفرتيك تحت؟ هما اللي يبينوا العين تاعك واسعه، هما يبينوا مساحه العين بزاف كبيره، يضيفوا حاجه كبيره في العين. ما فهمتش كاين بزاف بنات نحب ندير لهم غسيل من تحت شفرتيهم الفوقانيين معمرين الله يبارك الطوال ويديروا لهم غسيل بصح الغسيل ما يديروهش من تحت. علاش يا بنات؟ واي نسري انت ديري غسيل في شفرتك تحت؟ جامي. ها قلت لكم نحب نحكم غسيل نطلص لهم كاع من تحت يجي شباب. هاي اللي كاني نشوف فيها قدامي جامي دارت. انا نموت على ندير الغسيل من تحت. يا لو كان قيسوهم هكا ابان رايحين يبينوا العين تاعكم بزاف كبيره. هضرت بزاف، ان شاء الله نكون استفدتكم في هذه العمليه تاع الغسيل تاع المكياج تاعي السامبل الهايل هذا. سيت نعاود لكم على النيميرو تاعو ما لقيتوش، رات ونسرين له البارح روج اليفغ مات واسمو نوت مي ماشي مكتوب فيه النيميرو بزاف. هاي رايح للاورانج وحنا البنات اللي رجعوا شي ماتونا المات سورتو المات لي كولور. عندكم الاورانج، عندكم الروج، عندكم المارون، عندكم واحد المارون فرونسي هكا يجي بزاف شباب، يجينا بزاف شباب. هذا هو هادو هما لي كولور جينيرالمون لي واتونا. كش وحده بغينات ولا هنايا تحت لي كولور اللي يولمونا حنا البنات البغينات باش نزيدو نستفادوا منها. دوكا هكا كملت المكياج تاعي في 10 دقائق ديروه. هذا خرجت لكم شويه للشمس باش تشوفوا قمه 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 ما تبانوش بلي راكم ماكيين كيما راكم تشوفوا سوا سورتو الا جبدتوا شعركم بعد هذا المكياج والله رايح شوفوا البركوك تاع ماما الله يبارك شهيناكم في الجنه ان شاء الله. زيد شويه مغرفه تاع حطب يعطيك ما تمنى ان شاء الله ماما. نتمنى الصحه ان شاء الله. ادم ماني يبرد تاعو عمرك سري مازالها معاهم صباح هذا السلطان كلهم مخبينا الهيكات ويديرنا طي الدومي طي درنا طي دير باي باي ضحك. شوف ادم كلش المودام لا كسرت كلش المودام نو ماشي الضو هذيك ايه ورده الضو هذيك اللي نديرلك بها بيبي شارك وماما جابت بيبي. يا وجاي عندي وقيلا عم بالوني حندير ماما جابت بيبي يا خو عليك بسيتو صوتي نا اوجاي عطيني انا ندمت في جيبي تليفوني ندير شو رقعت راح نعنع. شو البكوكس هذاك طحنا عليه الناس. تهنية شوفوا الباراسول محطوط عند الباب تاع كي طل الشميسه انا حكمو نهبط حبيت الغابه حبيت غابه باينان نروحوا ان شاء الله بزاف حق بزاف بنات خصوني على الخميس واش حيقولوا لماما. كنا نستناو في لابيل تاع الطبيبه تاعها تعيط لي باسكو لازم توجد لها تاع الكوفيد الا عندها الا ما عندهاش باش يعيطوا لنا. انا وجدت لها كلش مازال من عندهم هما ما عيطتليش صباح راني نستنى ما عيطتليش تما مازال ما خرج لهاش تاع. قالت لي وحده كنت قاعده معاها قالت لي ما يخرجش تمتم قالت لي على 15 يوم فوالا ان شاء الله فيها خير كنت تعطي لها فيها خير ان شاء الله. شوفوا ماما واش شرات البارح هاد لاكاميل ندير لها فيها بويون سوبا ترموسه شوفوا شحال الشويبه شحال شريتيها ماما 130 سي بيان تشد سخانه باش ندوها للسبيطار. شريت هذا انا درت اندومي مع الدومي يحبوا يموت عليه. بون قلت لكم جوز نهاري كامل معاكم بصح جوزتو رقده رقدت انا الخريف يرقدني سوبات. دوك انا هابطه نشري نعاود نطلع للدار سيتو. حبكم ما كانش عم بالي بلي الحال الشباب سينو كان راني خرجت مقبلكم راني شرقت حال الشباب بس حاجه خفيفه دخلت للدار وميمي ورات لي التشيز اللي دارته ماما قالت لي شوفي ماشي فيانداج تشيز عطيني تشيز كان حيكون فيانداج نورمالمون يجي هكا سي غراف
تيزف ويعطيه وهذا كيفاش ندير لكم معاه؟ شتي الام تلمو تتحمل بزاف المشقات. وشنو هذا ما حسيتش كاع بالجرح. هو خبشك؟ ما باليش هذا ما شفتو. انا نقول هو اخزر فيا سولك ما ناكلو هادو ناكلو حبو. وكي العاده في لافان توجور نخليكم مع تصاوري باش نقول لكم بقى على خير، تهلاو بزاف روحتيكم، ونشكركم جزيل الشكر اللي راكم تخلوا لي كومونتير يهبلوا. يعطيكم ما تمناو كاش موضوع حابين تحكيو فيه تحكي لكم فيه ماما، اكتبوا لي كومونتير. ومرحبا بكم في اي وقت عندي في القناه، ومرحبا بالمشتركين الجدد المشتركات التوعين، نحبكم نموت عليكم. سلام.